من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العزة والجلال، واسع الكرم عظيم الأفضال، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث لتتميم مكارم الأخلاق، المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق، وعلى آله مصابيح السنة الأعلام، وأصحابه الباذلين أنفسهم لتوضيح الشرائع والأحكام، وعلى سائر الأئمة المجتهدين القائمين بحفظ ناموس الدين. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. خدا تعالى عز وجل خطاب مرد کے، خدا تعالى عز وجل غازیمت کے، خدا تعالى عز وجل بقل أهل إيمانه اتقوا الله، خدا بترسن تقوای خدا بکن، تقوای او مروف ترک گناه بکی و مروف امر خدا بجیبین. وقولوا قولا سديدا، اشتغالي كقنج بيجن بلا إله إلا الله محمد رسول الله. قولا سديدا وقت مشتغلين عدالة بيشتغلن، وقت مشتغلين أمر خدا تبلیغ بکن، وقتی مشتغلین گوتنا راس برش دبی و دره يصلح لكم أعمالكم. وقتی ونولو بن خدا تعالى عز وجل وخيرج ورن مسنه ويغفر لكم ذنوبكم ويقنها وعفوك. ومن يطيع الله ورسوله أو كسر يا خدا ورسول خدا مشنه فقد فاز فوزا عظيما. او اخوات تام خلاص كريا او قهايا خلاصونك مظن والآخرة الجنة بپیغمبر عربي، حشراوي بصديق عربي، حشراوي بقنجا عربي، بصالح عربي، من النبيين والصدقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. قال مسلمانا ام تفکر نابن، ام düşünmüş نابن، ام نابجن قالوا چما ولوبو چما حالوبو. خدا تعالى دبي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. وقت خرابيتي، وقت نقنجيتي، وقت ظلمتي، وقت بلا وتشقلتي، قال الإنسان düşünmüş ببي اف باران هات اما بول لهي، أبدأ برام هات بخانية متفكتن، باران ناي چما وقتی گو ظلم و زور سرما چه بون چما حالو ام چما بونا مستحق في ظلم و زوره. يعني خدا تعالى عز وجل دبي أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. استفهامه خديت بكي أمنيتي دايتا تصبح حتى إباري جناهات كي وت إباري سري خد ديني يتاخد دسير تدرازي. وديد وقت يقو أبدا برما بنقول تشيبو 11 ولايتي تركي بسر هفده هاتن دو وقت فجري دا تشيبو، يعني 10-15 دقش فجري مابون قو أمهرنا جامعي ومدي دنيا شوهات ما قو قي قيامت رابو، ما قو قي ام نافلتن اما براي ما اما حوالي ما اما باجار ما 11 ولاية تركي بسر هفدهات. شلو خدي تعالى دبي أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. كي أمنيتي دايتا تگناهات كيت خطات كيت سوشت كيت نقنجيت كيت توبة ناكي وتتشد رازه.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. خديت بيقوس كهني وزوابكم كي كاري ويعفي دريني. يعني مسلمانا خديت تعالى عز وجل ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. أو كسي ريا قرآن نمشيني، أو كسي ريا محمد عليه الصلاة والسلام نمشيني، أو كسي نبي تابعي قرآن تابعي محمد عليه الصلاة والسلام خديت بحياتك السقنتي جرهايا عشق خدج مرد بيجي. يعني وقت قلت هري چقا تديا تاخد سيدة جراسي چقا خوارنا تزحبي چقا جلي تزحبن چقا خانية تخوشبي دليتا نرحتا. شما نرحتا؟ قريتا بياتناكي، جناتا بياتناكي، كشاتا بياتناكي. شما بياتناكي؟ تا أدب تعليم إسلام مالا خدا نان يجي. شلو خدت به ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. دليتا نرحتا، قلبتا نرحتا، تنحزر لي. شما عائلة تربيسي تندا إزارو كخوا حضورك إسلامي تنانيا مالاخوا كشاتا سروتت نابشما الميج ناكت نابشما قريتا الميج ناكت نابشما قريتا نقنجيت كت نابشما. استجولو خدت به أو كسي ندريا قرآن وسنة دبي نلقي خدي ورسولي خدي به حياتك حضورك نخجر هيا. آيات كدندا خدت به فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. أمزجينيك مظنة خدت به كسي بتابع هدايتك بقرآن فمن اتبع هدايا أو ريا هدايتي ريا خدت بقرآن. كجول وقت پیغمبر عليه الصلاة والسلام چویا في أصحابية قلت يا رسول الله تشي أمي چاواكن قلت يك جي قرآن يك جي سنة وهر دوكا بگرن و نبردن حتى دبي بدناني كرسيا بگرن دبي وقت ون وهرد كا تعقيب كن ونيل آخرت إنا بامن. شلو خديت بفمن اتبع هدايا أو كسل طير ريا خدي ورسول خدي هري فلا يضل الدنيا شاش نابي والآخرة تجي ولا يشقى. الآخرة تجي ناكه بجزاء، الآخرة تجي وشي جنتي، الآخرة تجي وخلاص بي. يقال مسلمانا باران ناي ونيد بينن دار حشك دبن ونيد بينن فيكي شي نابي ونيد بينن قو كهني چكيان سبب جبر قو دينا باغللغنا قبشامسي جبر قو امنا باغلي ديني خانا تمام لميجا كتكي السياناك لميشتكي ضرواتكي لميشتكي خاينة لميشتكي طالب حرامة روجي دقري سبوا فتنوا فساديتكي أبا دبيج عالم كي برسينغو سيدا يك هاي زحف المشتكي روجي دقري قرآن يدخلني لدبي وش سبي فتني ناسكني وأوش خلكيلة شغله. يعني خيري ويتشنج إنسان أرد مني مفلس ياد دوا ديني وظيفة لرن يابل مامسي أم أمري خدي بجيناينن أو تشتي خدي جمرة قوتيا مرحمة ليبن شفقة ليبن ديالوغ ليبن شيرت بهوالي خو بشيورا جيراني خورا مرحمة ليبا جي أقرباي خورا دل برحمة جي مزنارا سايقليبا جي عالمارا سايقليبا جي سيدارا سايقليبا كاتولو pek dene. Haksızlığın çoğalması, jibergo zulüm,
نقنجي إنسان حقوق دا إلا ظلمي لفتكي يا چارا دغرلغون أزال مسيح إنسان دبي ضروان دبي حلوان خاين دبي شو له دبي علامة منافقة قد اشتغلي فراتكي لي أمين دبي خاين كي سوزت دي سوزا خبجي نايني وقت تو أو دعوة كواتشي بي چاوي لي قو تعدل تبي تام منافقة قو يك جبات تدهبي ربك شتا منافقة قو دو هابي نيفيت منافقي قو سي هابي سي بحرت منافقي قو تب هابن تام منافقي اجبروا له غالي مسلمانا وقت باران مناي وقت عم دبيننا عورتين تين ربي علمت بي ونالهايق ربي علمت بي توبة بكن ربي علمت بي وقرهن يقولوا خدي تعالى عز وجل إيقاظة الدماء قرآن دب حريوي حكاية قومي بورتنا وقومي بري خطا کرنا سوچ کرنا گناه کرنا خطای خود نوگرهنا خدا تعالی وابر هلاك قوم شعيب دي كيلو ميزينا ده حيلت كرن عالباقو بيت كرين 12 كيلو بو يا قد فروتن 10 كيلو حيلت كرن شعيب جوارا قولو نكن ترزيه ده حيلا نكن ده عالش فرشه ده حيلا نكن اما قلت نايب جهناني خدي يا شعيب جوارا بيجا بيون توبة كن توبة بكن ون توبة نكن ازي عذاب جوارا شينم إشارة عذاب جي رجع عولي وجهه ويزربه رجع ددوا ووجهه وصوربه رجع سسيا ووجهه ورشبه وعذابه رجع عولي رابو نسر خوي قم كرو چلت قوميت زركي بويا زربويا چا چيبو ويجويرا قوت تف زربون رواجا ددوا تفصور بون وقت بويا غي بوادا برجيني وابويا اخكي ويقو كرو چما تولو صور بويا ويقو چما تصور بويا رجع سسيا رشون ويقو كرو چما وجه ترش بويا ويقو كرو چما ترش بويا رجع چارا عورك هات سر قوم شعيب گرمك چيبو بو درجة 90 درجة گرم انسانا بازدا بنيوي عوري عورك رش چونه بني عور اما او عور عذاب تيدبو خدي تعالى عز وجل تبرنا هلاك يا قالي مسلمان خدي تعالى في حكاية قرآن لجمالت بيجي چما جبوي عبرت لعلكم تذكرون لعلكم تفكرون جبوي ون بخنا سري خدا ون حفظة خوش قو نهابك يا قالي مسلمانا في روجا إني في روجا مبارك في روجا شرف لي خدي تعالى عز وجل عبادته وطاعته مجمع قبول بكي وخدي تعالى عز وجل من عامش كنها جنا قنجي بكي خدي تعالى عز وجل توبك النصوح خدي تعالى عز وجل عملك قنج بحرامة بكي يعني أم دوام لدوش المش ببن أم زحف ذكري خدي بكن أم شكري خدي بكن أم تفكر ببن أم دعاء بكن أم زارزاري بكن يقول خدي تعالى عز وجل دين ودنيا مخوش بكي يا خدي تعالى بري ما تفضى بدي طاعتي خوا حفظها ما بكيش بأمري أخوا آخر النفس ما كلمة شهادتي بخير نصيبي ما وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين